ورحمة الله وبركاته. طفلات نتمنى عنكم تعودوا بخير وعلى خير. لنبدأ فيديونا بالصلاة على الحبيب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الطفلات البنات شويبات راني شاكرة متتبعاتي الوفيات كاملات، واللي انضمت ثم لي للقناة راني شاكرتها، واللي من كيف تشوف قناتي نتمنى عنك يعجبك محتوى قناتي وتشاركي وتفعلي الجرس ياك يلحقك أي جديد، واللايكات وتعليق زوين كيفتك. اليوم جايتكم بوصفة جديدة اللي طلبوها متتبعاتي، كم من نوبة طلبوها مني، وبحكم ضيق الوقت الطفلات ذاك علاه ما عدلتها لكم يا غير. اليوم الحمد لله كتب مولانا اني نعدلها، اللي هي تضييق المهبل. والله اي امرأة عندها مشكل في المهبل. بالنسبة لهذه الوصفة اللي جبت لكم الطفلات مجربتها شخصيا على نفسي، يعني راني كي قلت لكم عنه اي شيء عدلته وجبرت انا شخصيا عليه نتيجه مرضيه. راني لهنا نشارك معكم الوصفه. ما عجبتني والله، ما جبرت نتيجه يعني زينه، ماني لين نشاركها مع اخواتي، وهذه يشهد مولانا وكفى بالله شهيدا الا ما تفصل معايا هاي الوصفه، وهي صراحه زينه من ناحيه المهبل. يعني مشكل اللي تجبر اي وحده في المهبل، وراكم عارفين اخبار المهبل، والمراه شنتها خاصه تعود يعني عود مهبلها. المهم سابق ما قسنا الوصفه والمكونات اللي فيها، اخترت اني نشارك معكم مثل تعدلها الشريفه وبدلت في حياتها ياسر، وبغيت نشاركها معكم انتماتي. ماذا من وحده اللي تقول لاش نعدلها، يعني قال لك اللي عنده باش يدهن علاه ما يدهن كم من مفصل، ولكن انا نتكلم على الناس اللي يعني العلايات اللي كيفي، يعني الحمد لله ما عندهم ما خاصهم طفيلات. حناتي يعني الله ياسر نعدلوه وياسر نحاولوا يعني نوفروا من نفوسنا بكون المصاريف وكثرة المتطلبات البيت والدار وذا. والله يحسن عوان زواجنا يعني واعر عليهم باش يوفروا للدار ويوفروا لنا احنا مطالبنا ويوفروا لنا ياسر. هذا واعر على ياسر من الازواج اللي ما تدخل عليهم مرضى ذكيه كبيره. وكيف تعرفوا ياسر من الرجل وياسر من اهل الصحراء عايشين لا بكرطيه ملي نعاش، يعني كي يقول ياسر من العالم عن اهل الصحراء ملاني من الفضه، احنا عايشين لا بكرطيات ملي نعاش وكبرنا بهم وربينا بهم، ونفتخر يعني نفتخر بكون تركت اهلي نعاش يعني اباتنا وازواجنا لا من اللي نعاش ولله الحمد والشكر. يا غير ذاك يبقى على المراه وسياستها. المهم المثل اللي انا نعدل واللي غيرت ياسر في حياتي اللي هي هذه الحصيصيه للطفيلات ب5 دراهم، والله 140 لانهم ذيك عاد يقولوا لهم 140 ما كانوا لا ب5 دراهم. هذه الطفيلات غيرت ياسر في حياتي وخلاتني نحقق ياسر من المسائل انا باغيه نعدلهم، ومازلت لين نقول لكم بهاي الحصاله لاش وصلت ولا تشوفوا بعينكم الى رادها مولانا باذن الله. المهم اخترت نعطي لكم هاي الحصاله سبب ما عدلت يعني ذا اللي في بالي، ونتمنى عنه نكمل يا الله بالخير والسلامه بهاي الحصالات طفيلات. عدلت شيء خلاني نفرح فيه وليه نشارك معاكم عما قريب ان شاء الله باذن الله، ومازلت لينا نعطي لكم بحالاش نجمع فيها والطريقه اللي نجمع بها وكم كتوصلني هاي الحصاله، وما نفطن الطفيلات وما نحس اللي نجبر عندي مبلغ لا باس به. الطفيلات المراه هي اللي تنجح وبشيء بسيط تكون الياسر. هذا هو الطفيلات اللي ندير لكم حلقه خاصه بالحصالات اصحابات الحصالات راكم تدخلوا عندي وني بيكم. المهم ننقص المكونات، وبالنسبه للمكونات اللي في هاي الوصفه الطفيلات راهي متواجده في اي بيت، واللي ما هو يعني اي وحده ما عندها هذو المكونات راهي تقدر تقبضهم بثمن قليل جدا. يعني بهذاك الثمن القليل تقد يعني تتوقع سعاده ولا تتوقع ياسر من الامور اللي حناتي نعرفوها حناتي العلايات. وني بكم طبيلات بلا ما نقطعوا، وخليكم معايا نقيس المكونات وطريقه الاستعمال. وني بكم طبيلات. المكونات الطبيلات اللي نحتاجوا لهذه الوصفه، اول مكون اللي هو الشيح الطفيلات غني عن تعريف، معقم زين في الطفيلات بالنسبه لاي بلاصه فيها ميكروب ولا شيء ولا نطف ولا اي شيء، هذا الشيح زين فيه الطفيلات. هذا هو المكون الاول اللي نقبل منه كود شارتين الطفيلات كيف تاك يعني ورق كيف تاك. والمكون الثاني الطفيلات اللي هي صابونة المنجل. ياسر من الرجل يقول لك عن صابونة المنجل فيها جفير وفيها، انا من قد ما نكذب عن ذاك يا غير طفيلات. هذه صابونة المنجل
هي الصحق الصابون ولا الغسول ولا اي شيء سموه ديال الشريفه الخاص بها، ولله الحمد والشكر. يعني حامد مولانا وشاكرته شي قالوا يعني المهبل منين يعود راغن والله يعود فيه ريحه والله يعود فيه شيء ممنوع، ولله الحمد والشكر. ما قد حسيت بشي بتاتا. و قالت لي فرمليه جات تزوج عليا، قالت لي اللهم بارك، ما ينقال عنك يعني قد تخطاو فيك التركه. منين جيت لهن يعني ندير اللولب بالطفيلات. بالنسبه للولب نزلت لي ندير لكم عليه حلقه خاصه. وهذا اللاب صابون تنجر الطفيلات والشيح، هذو مكونين نعدل بهم الطفيلات. غسول للمهبل يخلي المهبل انقي ونشفان ويتم نشفان. صراحة يعني جابر عليه راحتي 100%. وهذا بالنسبة هاي الوصفة اللي دريت ليه نحضر معاكم. شاهد مولانا وكفى بالله شهيدا اني نعدلها الزمان ولله الحمد والشكر. وقبضتها لا من عند حد كيف نفسي، يعني كيف والدتي مرة كبيرة قالت لي هاي الوصفة عنها كانت تعدلها، وقبضتها أنا من عندها وتميت نعدلها، وبالفعل جبرت عليها نتيجة زينة ونتيجة مرضية. جربوها الطفيلات مدة سيمانة وردوا علي الأخبار. لهنا قبضوا الصابونة. راني فت الطفيلات حكيت منها شوي. راكم هذه ديروها كم من نوبه، يعني صابونه واحده تفوت ياسر طفيلات. قبضت الاربعها وحكيته في الحكاكه كيسها. بالنسبه للطفيلات للشيح اللي نديرو في كسرونه وندير عليه شي من الماء ونخليه يفيض مزيان. وخليكم معايا. راه الطفيلات منين فاض الشيح شفتوه راه لهنا قبضوا ونصموا. بسم الله. راني الطفيلات منين صممت الشيح راه شفتوا بعد اللان ما وحده. يعني ضروري من يصمم لين ما يبقى فيه شيء. ليه نزيدوا الطفيلات هذه الصابونه المحكوكه ولين تم نحركوا. بغيتوا تحركوه بغيتوا تخلوه يعني تغطوه كيف تاكي لا الصبح وتجبروه يعني ذاب. بغيتوا تموا تحركوه ذاك الصنف من اللي بغيتوا. انا المهم ليه نغطيه ولين نخليه لا الصبح ليه نجبروا الطفيلات خاثر. راكم عارفين الصابونه منين الذوب يعني تقعد قابضه في راسها. يعود خليط خاثر الطفيلات من فم نقبضوه ونصبوه نديروا فيها البطه ونغلقوا الطفيلات مزيان. يعني نزيروا لين يزير ونطرحوا الطفيلات في الدوش. يعني نطرحوا في البلد اللي ليه نعود دائما من نجي نتوضا يعود هذا قريب مني. بالنسبه للطفيلات لطريقه الاستعمال هذه الوصفه مادام وحده عندها المهبل دائما يرخي الماء. طفيلات يرخي الماء نقول احنا بالحسانيه مرجرج ولا تمرق منه ريحه ولا تمرق منه شيء. تم نوبتين الى 3 في النهار تغسل به. نوبتين الى 3 في النهار مده سيمانه. من فم تم تغسل نوبه في النهار. هاي المده السيمانه الثانيه. عقب ذاك يعني بغات تم تغسل نوبتين 3 في السيمانه. ذاك على اختيارها هي. بغات تغسل مولي به يوميا تغسل به يوميا راه ما عنده اي تاثير. شاهد مولانا قلت لكم يعني مثل ما هي حقيقيه والله ما نتبعها لراسي والله ماني مجربتها في راسي. لا تسمحوا لي الطفيلات في الدنيا ولا في الاخره. يعني اي وصفه نعطيها لكم راه شاهد مولانا مجربتها وجابره نتيجه عليها نفسي. ذاك علاه نعدلها ونشاركها مع اخواتي. وهذه هي الطريقة. نتمنى عنه الفيديو ينال إعجابكم. وإذا عجبكم لا تنسوني من لايكات الطفيلات وتعاليق زوينة. بارطاجوا الفيديو مع الاصحابات والاخوات ياك تكبر قامتكم وتشي وتعمم ملي فايدة الطفيلات. كم من وحدة عندها مشكل المهبل لأنه ياسر الطفيلات يجوني وراهم يعرفوني ننصحهم بهاي الوصفة اللي هي صراحة وصفة زينة. المهم انتم تجربوها ونتمنى عنها تعجبكم. واللي عدلت الله يجعله ينفعكم وينفع المسلمين اينما كانوا. واني بكم الطفيلات وخلوكم معايا الفيديو قادم ان شاء الله باذن الله. واني بكم الطفيلات وراني نبغيكم.